الرسالة الملكية السامية اللي وجهها جلالة الملك محمد السادس نصره الله المشاركين واللي الذين يزيد عددهم على 1000. الرسالة كما تعرفون تطرقت إلى عدة مواضيع، خاصة فيما يخص الوضعية في إفريقيا والمشاكل التي تعرفها، وكذلك التعاون جنوب جنوب الذي يعد من أولويات السياسة ديال سيدنا نصره الله، واللي الجميع ثمن المبادرات التي قام بها جلالة الملك ويقوم بها في عدد من الدول والمشاريع التعاون بين المملكة المغربية وبين هذه الدول لفائدة المواطنين الساكنة ديال إفريقيا. تعرفوا بأن المشاريع مشاريع concrets، des projets concrets اللي تيهموا الساكنة والعيش ديالهم والتطور ديالهم.